الو. الو. لا هلا ولا مرحبا بك. ام العيال، شلونك؟ الو. احكي على السريع. سريع، مسدود، اطلع على القناة. لا، على السريع. شلونك؟ قلت لك اطلع لي، اطلع لي على السريع، احكي ايش عندك. مسدود السريع مسدود، خالين سيطرة. شكو النوبة هاي يوميتي لامة شوالاتك وزعلانة راح بيت اهلك. اي طبعا، من ورا سوالف امك، غير حضرة جنابك. صدق كذي؟ بكاليميرو انت بس تزعلين، كاليميرو كاليميرو انت. والله مو الي هذا الحكي توجه لي، وجه لي لوالدتك. يا والدتي انت قور شقور امي، من يوم اللي تزوجنا لليوم يا امك يا امك يا امك يا امك، يعني اسمها ما ينزل من لسانك. انت شنو انت، كاليميرو بس لا تزعلين؟ شنو قابل انا عندي عداوه وياها؟ عندك شنو عداوة؟ قالوا بس دون انا وياها قابل؟ لا. اذا هي حيه وتكسر وراي، تدور تقول مثل الزعافيل تطلع اياها من جوا الكاع. حية. حتى يمها حواليها. حيه وتدور، ما عندها شغل وعمل المره، بس تدور وراك انت، مو؟ إي طبعا تدور وراي. شكو اللي صار؟ ايش كبرها هسه تقعد تسكت. شكو اللي صار؟ اطلعي لي بالنظيف، طلعي لي شنو بال clean. هسه شنو هو قبل انا شو اسوي له؟ غير كل شغلات مال البيت، اكو غيرها تسوي لي عليها مشاكل، وكل مره تصير مشكله اكبر من راسها واطلع. اخر مره بعد تعبت، لميت توالاتي وطلعت، بعد كافي، لهنا وصلت حدي. شنو؟ تعبت ترى. بس اوقف اوقف اوقف. شنو؟ الصوت كان يقطع، شنو؟ قلت خلي لي توالاتي واطلع، تعبت وبيتية كان من عندها، يعني من ناس اصبح لحد ما انام انا بس درنا درنا. شكو؟ ايش ايه؟ شنو؟ بس أنا بس صبري صبري، look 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 look، صبري. ايش لميتي؟ ايش لميتي؟ توالاتي. يعني غرابة، يعني شو بلعت بالفصحى؟ يا للماما جابته هيك واحد قطيته بس تضحك، انت محل مشكلتي جاي قاعد يشعل النار بيا بالزايد.